السلام عليكم الطلبات ديالنا. اليوم ان شاء الله غنبداو الموديل ديالنا الكتروستاتيك دون لو فيد. بالنسبه للجروب 3 ياك ولا لا، كنا ديجا ما عمرنا بدينا هاد الموديل، كنا بدينا لوبتيك، ولكن الكتروستاتيك ما عمرنا ما بديناه ياك ولا لا. وبالنسبه للجروب 1 وجروب 2 صبروا واحد شويه ان شاء الله تنقاد الجروب 3 معكم، وغنكملوا البروغرام ان شاء الله تتفوت هاد الازمه هادي. أول حاجة بالنسبة l'électrostatique dans le vide, on considère deux charges ponctuelles, ياك ولا، séparées par une distance AB égale à R. كيفاش؟ عندك أسيدي deux cas. عندك le premier cas, لكن QA fois QP positif. وعندك le deuxième cas, لكن QA fois QP négatif. كيفاش QA fois QP positif؟ اش يعني هادشي؟ يعني بأن QA fois QP عندهم اش لو ميم سين، يعني عندهم نفس الاشاره، يعني سوا يكونوا مجوجهم بوزيتيف سوا يكونوا مجوجهم نيجاتيف. يعني شدي شي عدد موجب ضربتي في عدد موجب يعطيك عدد موجب، ولا شدي شي عدد سالب ضربتي في عدد سالب راه يعطيك عدد موجب. عندك كيو ا فوا كيو بي بوزيتيف. اش يعني هادشي؟ يعني بان كيو ا و كيو بي اش اون لو ميم سين، يعني عندهم نفس الاشاره. لا كانت عندك كيو ا فوا كيو بي بوزيتيف، تنقولوا في هذه الحاله عندك فورس ريبيلسيف، قوه تنافريه. اش يطرا هاد لي دو فورس تيتباعدوا، هاد لي دو فورس اش يطرا لهم؟ غيتباعدوا غيتنافروا. بالنسبه للحاله الثانيه، الا كان كيو ا فوا كيو بي نيجاتيف، غتكون عندك فورس اتراكتيف، قوه تجاذبيه، ما غيتباعدوش غيتقاربوا. يعني هادو شيطرا لهم غيقربوا بعضياتهم، وهذا شيطرا عليهم غيبعدوا بعضياتهم. كيفاش نقول كيو ا فوا كيو بي نيجاتيف؟ اش يعني هادشي؟ يعني ان واحد فيهم بوزيتيف والاخر غيكون نيجاتيف، يعني عندهم لو سين كيدير كونتخير. وشنو لا ديستونس ما بين ا بي؟ هي لا ديستونس ار، هي اش، هي ا بي. عندك تخوا شي غير خصك تكون عارفهم. كاين تخوا غومارك تكون عارفهم ضروريين. شنو هما لي غومارك هادو؟ Si les deux charges QA et QP ont le même signe, on a deux forces répulsives. يعني فاش نقول force répulsive راه QA فوا QP راه بوزيتيف. يعني لاحظ معايا مزيان، QA فوا QP ولا H ont le même signe، يعني نفس الإشارة. وكما قلت لك قبيلة، إلا كان عندك هادو بجوجهم بوزيتيف الضرب ديالهم راه أكبر من زيرو، إلا كان بجوجهم نيجاتيف الضرب ديالهم غيكون أكبر من زيرو عاوتاني. Deuxième remarque, si les deux charges QA et QP de signes contraires, on a de forces attractives QA fois QP inférieure à 0. يعني يمكن نقولوا عندنا force attractive، لكن عندك QA و QP de signes contraires، يعني عندهم إشارة مختلفة، واحد بوزيتيف والآخر كي غيكون نيجاتيف. اش يبان لك هنا؟ تيبان لك بأن عندك أسيدي لي دو كا، في لي دو كا لي دو فورس كي دايرين عندهم لا ميم دغوات داكسيون. لاحظ شنو هي لا دغوات هنا؟ هي لا دغوات ا بي. شوف هذه هي لا دغوات ا بي، شتي ولا لا؟ هذه هي لا دغوات ا بي، هي اللي بالستيلو زرق. لاحظ بان لا فورس اف ياك لا فورس دو بي اكزercée بار ا سور ا، ولا فورس دو ا اكزercée سور بي. اش يبان لك؟ سون بورتي بار لا ميم دغوات، يعني تتحملهم نفس المستقيم تيحملهم بجوجهم. شنو هو المستقيم ياك الحامل؟ هو الاش لو سيغمون ا بي. رد البال. تيبان لك بان لي دو فورس عندهم لا ميم دغوات داكسيون، وتا في الحاله هادي لي دو فورس عندهم لا ميم دغوات داكسيون، ولو سونس ديالهم كي داير اوبوزي. لاحظ هادي هابطه لتحت وهادي طالعه لفوق. لاحظ هادي طالعه لفوق وهادي هابطه لتحت. جوج حالات. في البروميي كا وفي لو دوزيام كا تيبان لك بان لي دو فورس ياك عندهم لا ميم دغوات داكسيون، نفس خط التأثير ياك، اي دو سونس اوبوزي. اش نقولوا في الميكانيك؟ تنقولوا عندهم لا ميم انتونسيتي. اش يقول لك الميكانيك؟ قريتو في الترانكوما واحد الدرس ديال ليكيليبر دان كور سوليد سي بي ا دو فورس. تيقول لك لا كان واحد السيستيم ياك عندك واحد لي دو فورس ياك عندهم نفس خط التأثير، وما الحيان متعاكسان، كتكون عندهم نفس الشده. لا بالنسبه للحاله لا بالنسبه للحاله. لاحظ هنا عندك الفورس الاولى والثانيه عندهم لا ميم دغوات داكسيون، شي هي لا دغوات ا بي، ولو سونس ديالهم كيدير اوبوزي، كتكون عندهم لا ميم انتونسيتي. دون لي دو كا لي دو فورس لا فورس اكزercée par A sur B. شنو نقول؟ القوه المطبقه من طرف A على B
et la force exercée par B sur A ont la même droite d'action. يعني لهما نفس خط التأثير ياك et de sens opposé donc ont la même intensité. Donc FA sur B égale à FB sur A ولكن son vecteur هذه راه intensité. متفقين ولا لا؟ دونك انا حاولت نكتب لكم ياك باش غير ندير فيديو قصير باش نشرح لكم صافي لا ديك الشيء راه مكتوب غادي نشرحه. دونك لا لوا دو كولون دونك كاين واحد لا لوا ياك مهمه بزاف كاينه واحد لا لوا مهمه بزاف. دونك هاد لا لوا هادي هي اللي تتخلينا نحسبوا هاد لا فورس هادي سوا هادي سوا هادي حيت اصلا هما تيتساواو. دونك لا لوا دو كولون pour calculer la force F la force exercée par A sur B il existe une loi s'appelle la loi de Coulomb s'écrite sous la forme suivante. Donc il y a la loi de Coulomb a dit l'expression vectorielle a dit l'expression H vectorielle. C'est l'expression vectorielle. Donc il y a 1 sur 4 pi epsilon 0 QA fois QP à la R au carré U de A vers B. اغلبيه ديال عباد الله اغلبيه ديال الطلبه تيخطئوا ليا في هادشي. علاش؟ حيت انا كيو ا فوا كيو بي سون فالو ابسولي ما خاصناش ندخلوا القيمه المطلقه هنا. دونك هنا ما عندكش حق تدخل القيمه المطلقه. واضح ولا ما واضحش؟ دونك امتى ندخلوا القيمه المطلقه؟ لكن نبغي نحسبوا لانتونسيتي. اما لكن نبغي نحسبوا لو فيكتور اش فورس اف ا سور بي ما عندكش الحق تدخل ليا لا فالو ابسولي لا. وهذا لا قلبتي هذا راه مشكل. دونك هذا لا فورس اكزercée par A sur B دونك U خاصها تشوف من A تلاش حتى ل B. دونك شنو هي كيو A؟ هي لا شارج ديال البوان A. شنو هي كيو بي؟ هي لا شارج ديال البوان B. شنو هي إبسيلون زيرو؟ تسمى لا بيرميتيفيتي دون لو فيد ياك ولا لا؟ R راه هي لا ديستونس AB R راه هي لا ديستونس A H B. و U هو لو فيكتور unitaire. دونك لاحظ معايا مزيان U هو لو فيكتور H unitaire. دونك رد البال ما عندكش الحق تدخل ليا لا فالو ابسولي هنا باش نعاود شحال من مره. دونك لا درنا لا فورس اكزercée par A sur B ولا لا فورس اكزercée par B sur A. لاحظ هذا ماشي يتبدلش. شكون اللي تيتبدل؟ لو فيكتور unitaire هو اللي تيتبدل. فاش نقول لا فورس اكزercée par B sur A تنديرو U من B حتى ل A. فاش نقول لا فورس اكزercée par A sur B تنديرو U من A تلاش حتى ل B. واضح؟ وما تدخلش لي لا فالو ابسولي لا تنقول لك 100,000 مره ما تدخلهاش. مزيان. دونك صنت ليا مزيان راه نتاكدوا من الشيء صحيح ولا خطا كيفاش. دونك لاحظ معايا هنا مزيان. دونك هذا كي داير هذا شوف دابا شو هذه راه صالحه في الحاله الاولى والثانيه. لاحظ هذه راه صالحه في الحاله الاولى والثانيه. كيفاش صالحه في الحاله الاولى والثانيه؟ انت معايا مزيان كيفاش صالحه في الحاله الاولى والثانيه؟ لاحظ دونك هذا كي داير هذا كامل كي داير هذا بوزيتيف ياك ولا لا؟ ايرو كاري كي دايره راه بوزيتيف. لاحظ كيو ا فوا كيو بي هذا يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. شوف لي الحاله الاولى كيو ا فوا كيو بي كي دايره راه بوزيتيف. مزيان. شوف لي لا فورس اكزercée par A sur B هاهي شوف 70 فين تيشوف لا فورس اكزercée par A sur B وشوف لي لو فيكتور من A حتى ل B. لاحظ اش يبان لك هاد الجوج هادو كي دايرين هادو عندهم لو ميم اش سونس. لاحظ هادو عندهم لو ميم سونس. وجي دابا جي لي هنا وشوف. دونك عندك هنا عندك هذا كيو ا فوا كي بي بوزيتيف يعني هذا كامل بوزيتيف. يعني الا كان هذا كامل بوزيتيف هذا وهذا عندهم لو ميم سونس حيت هذا كامل كيدير بوزيتيف. مزيان. شد هادي ونفسها شد شوف هنا واش تعطيك ولا ما تعطيكش. هنا كيو ا فوا كي بي كي دايره نيجاتيف. شوف لي لا فورس اكزercée par A sur B وشوف لي لو فيكتور من A حتى ل B. لاحظ كي دايرين هنا عندهم لو سين ولا عندهم لو سونس كونترير. وشي شوف لي هنا دونك عندك كيو ا فوا كي بي راه نيجاتيف يعني هذا كامل راه نيجاتيف. لكن هذا كامل راه نيجاتيف هاد الجوج غيكون عندهم اش لو سين كونترير. دونك اول حاجه خاصك تعرف بالنسبه ليكسبريسيون فيكتوريه ديال لا فورس ما عندكش حق تدخل ليا لا فالو ابسولي هنا. متفقين ولا لا؟ دونك ثاني حاجه هادي شوف هنا شي يبان لك هنا بان هاد لي دو فورس عندهم لو سونس اوبوزي. دونك اش خاصنا نزيدو الموان.
دونك رد البال، خاصنا نزيدو الموان لا ياك ولا لا، حيت هادي ليكسبريسيون فيكتوريال. اما اللي كنبغي نحسبو لانتونسيتي لا. باش قلت لكم لا كانوا واحد لي دو فورس عندهم لا ميم دغوات داكسيون و دو سونس اوبوزي، دونك غتكون عندهم لا ميم انتونسيتي. متفقين ولا لا؟ دونك لاحظ معايا مزيان هنا، بلا ما نديرو الموان هنا خاصنا نديرو موان حيت هادي ليكسبريسيون كي دايره فيكتوريال. زيد بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال فورس، لي كاركتيرستيك ديال فورس ياك ولا لا؟ حنا عارفين قرينا في الكوليج لي كاركتيرستيك دي فورس، اون ا 3 كاركتيرستيك. دونك شنو هي لا بروميير كاركتيرستيك؟ هي لا بوين دابليكاسيون، la droite d'action, le sens et l'intensité. Donc, بالنسبة la force exercée par A sur B, شنو هي point d'application ديالها؟ تتبدا من B. عقل فاش نقول لا فورس اكزercée par A sur B تتبدا من B. رجع لي هنا لا فورس اكزercée par A sur B منين تتبدا؟ شي من B. لا فورس اكزercée par B sur A منين تتبدا ليا؟ من A. يعني رد البال. دونك بوين دابليكاسيون حيت يقول لك في ليكزام ريبريزونتي لي فورس، يعني خصك تعرف كيفاش تريبريزونتي لي فورس، وباش تعرفهم خصك تكون عارف شنو هما لي كاركتيرستيك. دونك شنو هي بوين دابليكاسيون؟ لا فورس اكزercée par A sur B راه هي B. شنو هي البوين دابليكاسيون ديال لا فورس اكزercée par B sur A؟ راه هي A. قلنا اش عندهم؟ قلنا عندهم لا ميم دغوات داكسيون، متفقين ولا لا؟ لو سونس كيدير اوبوزي، والانتونسيتي اش قلنا؟ عندهم لا ميم انتونسيتي. لاحظ ان سون فيكتور، دونك عندهم لا ميم انتونسيتي. هنا هنا عندك الحق تدخل لا فالور ابسولي، يعني هنا عندك الحق تدخل لا فالور ابسولي. واضح ولا ما واضح؟ دونك لاحظ شنو هي لانتونسيتي دو فورس؟ هي 1 sur 4 بي ابسيلون 0. لا فالور ابسولي ديال كي ا فوا كي بي ياك ولا لا؟ ياك سور ايرو كاري. دونك لاحظ هنا عندك الحق تدخل لا فالور ابسولي، ولكن بالاكسبريسيون فيكتوريال ما عندكش الحق تدخل لا فالور ابسولي. سمحوا لي انا مخنوق، راه ضاربني البرد، دونك راه تندويها بزز. دونك لاحظ معايا مزيان. دونك هذه اول حاجه خاصك تعرفها بالنسبه للالكتروستاتيك. دونك هادشي كتبتو وغنصيفطو لكم في الجروب ان شاء الله، مكتوب وواضح. دونك هو مكتوب غادي نصورو ونصيفطو لكم. دونك اول حاجه خاصك تبع معايا الشيء تنكتب ياك وداكشي تنقول باش تفهم.